مدام رولا، عايزتيني شيء؟ نعم انجو، تفضلي please. في شيء؟ ايه في شيء، انا ما حبيت اطلبك من النهار لانه حبيت انك تخلصي شغلك. حضرتك اي ساعة جيت اليوم؟ 8:15. جيت 8:30. لا 8:15. ما تشرعيني انجو، جيتي 8:30. مدام رولا sorry ما بدي شارك، بس انا كثير دقيقة بهالقصص. انا مشيت من بيتي 7:45 وفتت لهون، وكمان دغري ضربت عين على الساعة كانت 8:15 على القد. قد ايه ساعتك هلا؟ 5:45 على القد. غلط، 5:55. لا 5:45. انجو عم اقول لك 5:55، انت عشو معايره ساعتك؟ Big Ben لندن. Big Ben. لحظة خليكي معي شوي. قطعت الكهرباء. هلا حطي ساعتك الساعة 6، okay؟ ومن هلا ورايح ما بقى تعايري على ساعة Big Ben لندن، بتعايريها على ساعة الوزير جبران باسيل، لأنه ساعته ما بتخرم أبداً.